السلام عليكم، أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا bien خوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم حندير معاكم تاني حاجة خفيفة خوتي، voilà ندير حاجة خفيفة. هنا واش درت خوتي؟ هنا درت الكزبر معدنوس، d'accord خوتي، درت الهريسه. هذا ما كان على بالي تجيني حارة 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 حارة. ودرت جومبو ودرت شوية جلبانه. هذا ما كان اللي درت هنايا، والزيت. هذا ما كان خاوتي. انا حبيتها تجي هكايا، فهمتوا؟ دوك ندير جلبانه هادي طيب شوية، يعني يطيبوا كيف كيف الجلبانه تاني طيب، d'accord خاوتي، ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله. عجبتني حارة خاوتي، والله العظيم غير عجبتني حارة. ربي استغفر الله، زدت لها شوية طوماطيش تاع باطا، d'accord. هكا حنديرها طيب قيس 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 طيب، هي وجلبانه هادي على بالكم كيفاش. voilà تكزرت، حنايا نقولوا تكزر، حنايا نقولوا بكري هادية نقولوا لها تكزرت، بالقبيليه نقولوا تكزرت، d'accord خاوتي. حطي سوا سوا مع هذه الجلبانه، d'accord خاوتي، ما تخافوا ما والو. على بالكم لي ناكلوا الفطور لازم نعاودوا العشاء. دوك انا ناكل غير شوية ماشي بزاف، على بالكم الصباح ما كليتش وفطرت شوية على الوحدة، ومن بعد ناكل شوية هادي c'est bon. voilà جويهه 5 هكا ناكل شوية هادي، وهذا مكان، ونخليها طيب خاوتي، وما نديرهاش la sauce بزاف. هذا مكان. دوك نقص لها ونغطيها. هذه كوكوط خاوتي، cocotte minute. هذه اللحم ساعة طيبو، والله غير ساعة طيبو، d'accord خاوتي. كما انا ما نطولش عليكم، لان اليوم عييت والله غير عييت خاوتي. انا خرجت كي شغل ما دخلتش بكري، تجري مع كواغط، تجري مع هادي وجري مع هادي، هذا ما كان. كما لا نخليكم خاوتي، ومن بعد ان شاء الله نرجع لكم ونوريها لكم كيفاش طابت. ولا نسيت الثوم خاوتي، ولا راهي درت لها شوية ثوم، d'accord خاوتي. voilà خاوتي كيفاش جات هايلة وجات حارة، على بالي تجي تقتل، والله غير تجي تقتل خاوتي، على بالي تجي حارة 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 حارة. عجب شو كيفاش la sauce تاعها كيفاش جات، الله يبارك. ولا نخليها طيب العقل برك، ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله. والحال خاوتي راه كيفاش داير. الصباح كاع سميشه على بالكم، والله غير الصباح كاع سميشه خاوتي. درك هاو بدا الحزن يطيح. والله انا والله ما دخلت حتى وقيله 1:30 هكاك ملي خرجت الصباح، d'accord خاوتي. لا خاوتي، والغاز بيا الحمد لله راه داروه الغاز، ça va راه سخون الحال. هذه هي. دوك نشوف المرميطه تاعي، هي دقيقة طيب على بالكم ما تطولش. الجلبانه سهلة وهي سهلة، ولا عجبتني هكا حارة على بالكم، والله غير حارة عجب. ولا نخليها هكا ومن بعد ان شاء الله نرجع لكم. شكرا. نمسح هكايا. ما درت لها والو خاوتي، توم والزيت وجبنه باينة وجمبو، شوية طوماطيش، صباره، voilà مع تيسكرت توم، هذا ما كان. دوك نخليها طيب لازم بلا عقل باش ما نزيد لهاش الماء. d'accord خاوتي، ومن بعد نتلاقاو. شكرا.